ايش اسم؟ ابو محمود. علي صوت. ابو محمود. ابو محمود منين؟ ريف حلب الجنوبي. ريف حلب الجنوبي. ايش اسم؟ ابو عبد الله. ابو عبد الله منين؟ ريف حلب الشام. ابو احمد. منين؟ منطقة ريحان. منين؟ أبو عسوين، إندونيسيا. منين؟ ابو الزبير، ريف حمص الشمالي. ابو امام، تدمنس. تدمنس؟ منين؟ عائشة من حلب. اسم؟ ابو اسامة من مصر. اسم؟ ابو دجانة من اللاذقية. ابو محمد. منين؟ الشمال. ابو جبران من الشام. ابو البراء الادلبي. ابو البراء الشرجي. رضوان من حمص. ابو خليل من الجورة. علي صوتك. ابو خليل من الجورة. من الدير يعني. سليمان داغستاني. يوسف أزري. ابو زياد العرسي. ابو امين عن حماه. تمام.